Stock ك راهو مضبوط الليلة بالوحدة الوحدة. الكاسة تاعك كي تسكرها تعرف بالضبط شحال لازم تلقى فيها. وشحال من ليلة قاعدة تنقل في الفاكتورات في cahier ولا في Excel. اذا راك مسير supérette ولا supermarché، هاد الدقائق ليك. نوريك شاشة بشاشة كيفاش الموارد يتكفل بنهارك كامل، من الشراء حتى خلاص العمال والكاسة و stock بيناتهم. كل مرحلة مرقمة وتقدر تعاودها وحدك. المرحلة الأولى، نبداو بالصباح. تحل ال supermarché البركة وتشوف بضربة عين شحال بعت اليوم، وش باقي ما تخلصش، وش ناقص في ال stock. كل رقم تكليكي عليه، تبدا من المشكل توصل للشاشة اللي تحلهولك. المرحلة الثانية، كل fournisseur عنده حسابه، وش طلبت منه، وش خلصت له، وش مازال عليك. ما تحتاج تعيط له باش تعرف وين راك معه. المرحلة الثالثة، دير commande لل fournisseur تاعك Cevital Distribution. كي توصل للسلعة تفاليديها، والكميات يدخلوا لل stock وحدهم، ما تكتب والو مرتين. وسوم الشراء يخدم من بعد باش يحسب لك ال marge الحقيقي تاعك، ماشي بالتقدير. المرحلة الرابعة، هذا الكتالوج تاعك: زيت الميدة إليو تاع 5 لتر ب 890 دينار والباقي كامل. كل منتوج فيه سوم الشراء، سوم البيع، ال marge والحد اللي يعلمك كي قرب يخلص، وترتبهم بالفئات هنا l'épicerie باش تلقاهم ب clic واحد. المرحلة الخامسة، عندك fichier Excel من قبل، تدخله كيما هو بلا ما تعاود تكتبه، وتخرجه وقت ما تحب لل comptable ولا للبنكة. المعلومات تاعك تبقى ليك، حتى واحد ما يحبسها لك. المرحلة السادسة، زوج بوتونات يربحوا لك أيام: السكانار باش تدير الجرد بالتليفون، وإتيكيتات الكود تطبعهم وتلصقهم على الرفوف. تسكاني والكمية تتصحح وحدها، خلاص العد في ال cahier. المرحلة السابعة، إذا عندك حانوت و dépôt، كل واحد عنده stock تاعو، تعرف وش راه وين وتحول من واحد للآخر. شركة وحدة وبزاف بلايص وين تخزن. المرحلة الثامنة، الكاسة: تحل ال session تاعك برصيد البداية، تبيع وال ticket يخرج في 80 ملم و stock ينقص وحده. وكي تسكر، البرنامج يقارن وش حسبت في الكاسة بوش لازم يكون ويوري لك الفرق. خلاص الشك في آخر النهار. المرحلة التاسعة، الزبون موالف تدير له فاكتورة قانونية فيها ال NIF تاعك وال registre والترقيم القانوني، وحق الطابع يتحسب وحده بال barème الساري كي يخلص كاش، ما تحسب والو بيدك. المرحلة العاشرة، الزبون يحب السوم قبل ما يلتزم، تخرج له proforma ولا devis، وكي يقبل تحوله الفاكتورة ب clic. ال bon تاع التسليم هو اللي يخرج السلعة من ال stock، الفاكتورة ما تمسوش. المرحلة ال11، كل فاكتورة تبين لك وش تخلص وش باقي. زبون يخلص على ثلاث مرات، تسجل كل virement بطريقته وتاريخه، وتشوف بضربة عين شكون اللي ما زال عليه الدين. المرحلة 12، journal البيع هو بالضبط وش يطلبوا منك ال comptable كل شهر، راه واجد بالتاريخ اللي تحب وتقدر تخرجه، ما تبقاش تقضي لياليك تنقل في الفاكتورات في طابلو. المرحلة 13، الكاسة تاع الحانوت وال compte bancaire في بلاصة واحدة. كل دخلة، كل خرجة، كل virement في البانكا، تعرف وش عندك بلا ما تستنى آخر الشهر ولا مجية ال comptable. المرحلة 14، كل client محتمل عنده المرحلة تاعو: عيطنا له، مدينا له عرض، راهو يتفاوض، والقيمة تاعو. تشوف كلش قدامك بضربة عين وتعرف لي شكون تعيط اليوم. المرحلة ال15 والمهم، التذكيرات: تكتب نعاود نعيط له نهار 12، وكي يجي النهار تلقاها مكتوبة قدامك ومتأخرة إذا فاتت. ما تضيعش صفقة على خاطر واحد نسى يعيط. المرحلة 16، كل خدام عنده ال fiche تاعو: ال poste، ال contrat، الشهرية، وقتاش خدم، وشحال عنده من طفل للتخفيض تاع الضريبة. كلش يدخل مرة واحدة برك. المرحلة 17، contrat الخدمة، الشهادات، وثائق la CNAS، النماذج راهم واجدين قانونيين بالعربية والفرنسية. تعمر، تولد، تطبع، خلاص ال fichier Word الضايع في ال flash disque. المرحلة 18، ال pointage: شكون جا، وقتاش دخل، شكون تأخر، وشكون دار سوايع زايدة. الحساب يمشي بالقوانين تاعك انت ويغذي الخلاص بلا ما تعاود تكتب والو. المرحلة 19 والخلاص، دخل ال brut وال primats، الإيراجي و la CNAS والصافي يتحسبوا وحدهم بال barèmes الساريين. ال fiche de paie يخرج قانوني وال barèmes يتبدلوا مع قانون المالية بلا ما تدير والو. المرحلة 20، الكونجيات تتطلب، تتقبل، والرصيد ينقص وحده. كل واحد يشوف الرصيد تاعو وانت تشوف شكون غايب السيمانة الجاية. لا cahier، لا نقاش على الأيام اللي بقاو. المرحلة 21. كل client عنده ال fiche تاعو، الاسم، المدينة، التليفون وال NIF للفاكتورة. تشوف كل وش شرا منك وكل وش راهو عليه، وتخرج القائمة كاملة كي تحتاجها. المرحلة ال 22، ال devis يتبع الحالة تاعو: مسودة، مبعوث، مقبول. تعرف أي واحد راقد وأي واحد يستاهل المتابعة، وكي يتقبل يولي فاكتورة بلا ما تعاود تكتب سطر. المرحلة 23، التحاليل يجاوبوك على الأسئلة المهمين: شكون خير client عندي؟ أي منتوج راهو يتباع بالصح؟ وكيفاش راهو يتطور ال chiffre تاعي من شهر لشهر؟ هادو أرقامك الحقيقيين، ماشي تخمين. المرحلة 24، وانت تختار وش تشوف. تاجر ما يحتاجش اتيلي، تعلم غير على الموديلات اللي يخدموك والقائمة تتبسط. البرنامج يتكيف مع الخدمة تاعك، ماشي العكس. المرحلة 25، الاسم التجاري تاعك، ال NIF، ال registre وال logo، تدخلهم مرة واحدة ويبانوا على كل فاكتورة، كل fiche de paie وكل وثيقة. عمرك ما تعاود تكتبهم. ثلاث أسئلة يعاودوهم لي ديما: يخدم بالعربية؟ إيه، الواجهة كاملة. يلزم الانترنت؟ لا، كاينة نسخة تتثبت عندك وتخدم بلا connexion، والمعلومات تاعك يبقاو في الجزائر. وفي التليفون؟ إيه، كيف كيف. هكذا شفت وش يدير الموارد لل supermarché. ابعت لنا في واتساب، ال numéro راهو قدامك في الشاشة. نديرو لك الشركة تاعك بالمنتوجات تاعك، بالاسوام تاعك وبال clients تاعك، ومن بعد نوريوها لك معمرة نص ساعة برك، وما تخلص والو باش تشوف.